دولة رواندا من الرماد إلى النهضة. رواندا، المعروفة بأرض الألف تل، هي دولة صغيرة في شرق إفريقيا، اشتهرت بنهضتها الاقتصادية والاجتماعية بعد الإبادة الجماعية المأساوية عام 1994. تقدم رواندا نموذجاً فريداً للتعافي والتنمية، مع التركيز على البيئة والابتكار والسلام الاجتماعي. 1. الموقع والجغرافيا. تقع رواندا في وسط إفريقيا، تحدها أوغندا شمالاً، تنزانيا شرقاً، بوروندي جنوباً، وجمهورية الكونغو الديمقراطية غرباً. تشتهر بتضاريسها الجبلية الخضراء، مما أكسبها لقب سويسرا إفريقيا. تضم بحيرة كيفو، واحدة من أكبر البحيرات في المنطقة، وتشتهر بمناظرها الخلابة والينابيع الساخنة. 2. التاريخ من المأساة إلى النهضة. شهدت رواندا إبادة جماعية عام 1994، حيث قتل نحو مليون شخص من أقلية التوتسي على يد متطرفي الهوتو. بعد الحرب، تبنت البلاد سياسات المصالحة الوطنية، بما في ذلك محاكم الجاكاجا التقليدية لتحقيق العدالة الانتقالية. اليوم، رواندا من أكثر الدول استقراراً في إفريقيا، مع نمو اقتصادي سنوي يبلغ حوالي 7 إلى 8%. 3. الاقتصاد والابتكار. تعتمد رواندا على الزراعة البن، الشاي، والسياحة، والخدمات المالية. تعد من أكثر الدول تقدماً في التقنية الرقمية، حيث توفر الإنترنت المجاني في بعض المناطق وتشجع ريادة الأعمال. حظرت الأكياس البلاستيكية منذ 2008 لتصبح من أكثر الدول التزاماً بالبيئة. 4. السياحة والحياة البرية. حديقة البراكين الوطنية موطن الغوريلا الجبلية المهددة بالانقراض، وتجذب آلاف السياح سنوياً. منتزه أكاجير الوطني، حيث يمكن رؤية الفيلة والأسود والزرافات. العاصمة كيغالي نظيفة وآمنة، وتضم متاحف مثل النصب التذكاري للإبادة الجماعية. 5. الثقافة والمجتمع. اللغة الرسمية هي الكينيارواندا، بالإضافة إلى الإنجليزية والفرنسية. يشتهر الروانديون بالانضباط، حيث يمنع المشي بالأكل في الشوارع كجزء من التقاليد. النظام التعليمي مجاني وإلزامي، مما ساهم في ارتفاع معدلات القراءة والكتابة. رواندا هي قصة نجاح إفريقية، تمكنت من تحويل ماضيها الدامي إلى مستقبل مشرق. بفضل القيادة الحكيمة والاستثمار في البنية التحتية والتعليم، أصبحت نموذجاً للتنمية المستدامة في القارة. المرجو الاشتراك في القناة فضلاً وليس أمراً، تشجيعاً لنا لنستمر في نشر المزيد. شكراً على المتابعة.